بكم من جديد في قناه شاف ليلى غاسترونومي. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير بالتتمه ديال تحضيرات حلويات العيد. فاليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا بغاسلي باللوز والشريحه اللي كيجي هائل في المذاق ديالو. يعني ملي تتعدي الحلوه ما كتعرفيش اشنو فيها، يعني كذلك كنضيفوا لها الكركاع. ففعلا يعني واحد الحلوه اللي كتستحق اننا نجربوها، وكذلك سريعه التحضير وسهله جدا. فلا كنت اول مره كتزوروا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بكم. اشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك، ابوني او سبسكرايب، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والناس اللي انضموا جداد للقناه تنقول لكم مرحبا بكم، نورتوني بالاضافه ديالكم. فان شاء الله نبدا على بركه الله بالمقادير وطريقه التحضير. لهاد الحلوه فغادي نحتاجوا لها على بركه الله. بالنسبه للمقادير عندي هنا 300 غرام ديال اللوز اللي انا فسختو، يعني كنحطوه في الماء سخون حتى كي تقلع عليه هذيك القشره، وكنحيدوها عليه وكنخليوه حتى كينشف تماما، ما كيبقاش فيه نهائيا الماء. غادي نطحنوه مع 125 غرام ديال السكر كلاصي. عندي هنا 100 غرام ديال الشريحه اولا التين الجاف اللي كنحيدوا له فقط هذيك النباته اللي كتكون في الوسط، وحتى هي غادي نطحنوها في الطحانه ديال ان دو 3 حتى كتولي لنا على عجينه. وعندي هنا كذلك 100 غرام ديال الكركاع اللي حتى هو غادي نطحنوه حتى كيولي بودغ. عندي معلقه كبيره ديال الكاكاو المر، كذلك عندي اصفر بيضه، وعندي الروح ديال الكراميل اللي هو كيبقى اختياري، ممكن نستغناو عليه الا ما بغيناش. فهادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو لهاد العقده، وندوزو على بركه الله طريقه التحضير. فهنا انا طحنت فقط الكركاع، هانتوما كيف كتشوفوا كيصبح على هذا الشكل، كيصبح شكل بودر. دابا غادي ندوزو غادي نطحنو هذاك اللوز. كيف ما قلت لكم دائما ملي كنطحنوه في الدار فكتكون الطحنه الاولى بوحديتو، والطحنه الثانيه كنخلطوا مع هذاك السكر كلاصي، كيطحنوا مع بعضهم حتى نحصلوا على عقده اللي كتكون ثابته في راسها. فكيف كتشوفوا من بعد ما طحنتو الطحنه الاولى كيصبح على هذا الشكل بودره. فغادي نضيف له الان سكر كلاصي، ونحاولوا نخلطوهم هكذا مع بعضهم، وعاد غادي نعاود لهم الطحنه الثانيه حتى كيتعلق لينا هذاك اللوز مع السكر وكينسجموا مع بعضهم حتى كنحصلوا على عقده اللي كتكون لينه. ومن بعد ما كنطحن اللوز فكيصبح على هذا الشكل، هانتوما كيف كتشوفوا كيجي معلك. دابا غادي نطحنوا هاد الشريحه حتى هي، وغادي نضيفوها كذلك على اللوز، نطحنوها مزيان. هانتوما كيف كتشوفوا كتصبح على هذا الشكل بحال هكا. فغادي نضيفها على هاد اللوز، وغنضيف جميع المكونات اللي ذكرت في الاول وغادي نخلطهم مع بعضهم. فكيف كتشوفوا انا ضفت جميع العناصر اللي ذكرنا من قبل. غادي نضيف لهم دابا واحد شويه ديال روح الكراميل. كيف ما قلت لكم هاد روح الكراميل فهي كتبقى اختياريه، الا حبيتو ما تضيفوهاش بلاش. وغادا نخلط هاد الشيء كامل هو مع بعض، وندوزو باش نشكلوها ان شاء الله. هذاك الصفر البيضاء هو اللي كيخلي هاد العقده تجمع وكتجينا معلكه. وكيف كنقول لكم دائما العقده ديال اللوز كيخصها تخدم مزيان مزيان. من بعد ما كنكملوا هذيك العقده ديالنا وكنشكلوها فغادي نبداو نصنعوا كويرات اللي الحجم ديالهم 20 غرام. وهذا هو المول اللي غادي نستعملو اللي هو SF 027، هو اللي غادي نطيبوا فيه هذه الحلوه. فانا غادي نشكل الكويرات وغادي نعبرهم باش يجيوني عبر واحد، ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. اذا من بعد ما كنتهي من تشكيل الكريات فكناخذ كريه على هذا الشكل، كندير بها هكا حربول بحال غادي ندير الكعك. اوكي على هذا الشكل نحاولوا اننا نقادوها ونعطيوها شكل دائري بحال هكا، وغنوضعها في المول. نحاولوا ندخلوها مزيان. غنديروا الاصابع ديالنا في الدقيق ونحاولوا
بحال هكا. نلبسو هذاك اللوز في هذاك المول مزيان حتى كياخد الشكل ديالو. وهنايا كنضغطو عليها من الفوق، يعني نضغطو هكا في الوسط ديالها مزيان، وفي الفوق عاوتاني كنضغطو باش كيعطينا هذاك السطح ديال الحلوه من الفوق تيكون مقاد مزيان بحال هكذا. صافي هكا تيكون عندنا الحلوه ديالنا مشكله على هذا الشكل، كتكون مفينيه مزيان. فغادي نكمل انا الحلوه ديالي كامله وغنخليوها حتى كتنشف مزيان. وهاد الحلوه ضروري ما كطيب في المول باش ما كتديش اولا ما يتخسرش الحجم ديالها في الطياب، فكنطيبوها هنا في المول باش كطيب وكتبقى بنفس الشكل محتفظه به. فغادي نكمل انا هذا الشيء هذا كامل اللي عندي وغنخليهم حتى كينشفوا، وغندخلها الفران. كيف ما كنقول لكم اللوز كيطيب على درجه حراره منخفضه جدا جدا جدا، ومن الاحسن انها تكون الفران اذا كان عندنا ديال الغاز نخليو الباب ديالو مفتوح واحد شويه، يعني ما نسدوش الباب ديالو كامل. والعافيه ضروري ما تكون مهيله بزاف وما كتاخذش لينا وقت، يعني فقط كنخليوها حتى كتشمع، ماشي ولا بدا انها كطيب، لان الحلوه ديال اللوز ما كطيبش فقط كتشمع. وهذاك البيض اللي كنكونوا مخلطين به هذاك اللوز فقط كيتعقم، يعني كنديروا له واحد التعقيم صافي وكنزولوها. وغادي نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي نزينوها من الفوق ديالها ان شاء الله. من بعد ما كيطيبوا لنا هذوك الدميجات ديالنا، فعندي هنايا 125 غرام ديال اللوز اللي فقط خديت اللوز خضر ووضعته في الماء بحال غادي نسلقو نديرو العقده ديال اللوز. كنوضعوه في الماء سخون كي يغلي واحد دقيقه او جوج دقائق وكنزولوه، كنخليوه حتى كينشف تماما. عاد كنهرمشو كنطحنو هكذا بالروبو وهو خضر مازال، وعاد كندخلو الفران كندخلو الفران باش كيتحمر وكيصبح على هذا الشكل. وعندي هنايا شويه ديال الشكلاط الابيض اولا الاسود اللي حبيتو موجود عندكم. فغادي ناخذ هذيك الدمليجه ديالنا، غادي نقص فقط الوجه ديالها في الشكلاط بهذه الطريقه. علاش ما استعملناش الجليكوز باش نديروا هذه العمليه؟ لان الجليكوز ما غاديش يشد لينا هذاك اللوز مزيان وما غاديش يجينا بهذه الطريقه هذه. حنا بغينا اللوز يجي قابط مزيان في هذه الدوره ديال هذه الدبليجه ديالنا، فكتجي على هذا الشكل. ثم غادي نعاود مره اخرى غناخذ الدبليجه ديال اللوز وغادي نغطس ليها الوجه ديالها هكا في الشكلاط ونزول الفائض اوكي. ثم غادي نديرها هكذا في اللوز حتى كيقبط لينا مزيان في الوجه ديالها وكتجينا على هذا الشكل. غادي نستمر حتى كنكمل الكميه كلها اللي عندي ونتلاقاو باش نشوفوها بالشكل النهائي ديالها ان شاء الله. وهذه هي الحلوه ديالنا كتجي على هذا الشكل. كنستفوها كيف ما حبينا، ممكن نديروها في كويرطات الا بغينا نديروها في كويرطات، ممكن نخليوها غير هكذا، ولكن مذاقها خطير جدا جدا جدا. فكنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنولوا الاستحسان ديالكم لانه سهله جدا غير الا ما بغيناش نصايبوها. وكنتمنى كذلك الا عجبكم لا فيديو وعجبتكم الوصفه خليوا لي لايك وبارطاجيو ما بين الاهل والاصدقاء ديالكم. وكذلك كنتمنى انكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك ابوني او سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عبر القناه. فخليت لكم راحه والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.